بعد مفاجأة الفيفا للأهلي، شوبير يزف بشرة سارة لجماهير الأهلي. ولكن قبل بداية الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتصلكم أخبار الأهلي فور نزولها. ونبدأ الفيديو بالصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. علق الإعلامي أحمد شوبير على ما تردد حول إمكانية تعاقد إدارة النادي الأهلي مع حارس جديد بعد تراجع مستوى محمد الشناوي حارس مرمى الفريق في الفترة الماضية. وانتشرت أخبار أن إدارة النادي الأهلي بدأت في البحث عن حارس قوي لضمه في الميركاتو الصيفي القادم بطلب من السويسري مارسيل كولر المدير الفني للقلعة الحمراء. وأضاف شوبير: هل من الممكن أن يتعاقد الأهلي مع حارس جديد؟ هل سيفكر الأهلي في التعاقد مع الهاني سليمان حارس سموحة صاحب 40 عاما، أو محمد أبو جبل حارس مرمى البنك الأهلي الذي تراجع مستواه بشكل كبير؟ وكذلك الأمر بالنسبة لمحمد بسام حارس مرمى سيراميكا كليوباترا. وقال شوبير في برنامجه الإذاعي إن الثنائي حسين الشحات ومحمد عبد المنعم جاهزا للمشاركة أمام القطن الكاميروني بنسبة 100%. وعن قرار الاتحاد الدولي بمشاركة الأهلي في كأس العالم للأندية خلال عام 2025، أشار إلى أنه خبرا سعيدا لجماهير الأهلي في ظل حالة الغضب بسبب سوء نتائج الفريق في الفترة الماضية. واختتم شوبير تصريحاته: الأهلي عنده رزق وحظ ونوايا طيبة، بيشارك في كأس العالم للأندية النسخة الماضية بعد استضافة المغرب رغم أنه وصيف أفريقيا، ودلوقتي بتتأكد مشاركته في مونديال 2025.